يا صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهارده بقى مش معقوله عندي بتنجانيه في التلاجة وما اعملش الاكله الحلوه الحرشه بتاعت زمان اللي احنا متعودين عليها بقى. عارفين هي ايه؟ المسقعه. الله الله الله. بس المسقعه دي بتاخد زيت كتير واحنا عاملين دايت والزيت غالي. طب هنعمل ايه؟ احنا هنعملها بأبسط طريقة. هنعملها مش هتاخد غير 4 معالق زيت. 4 معالق زيت. 4 معالق زيت. بس سيبك بقى من الزيت وكل الحاجات دي، وتعالوا بقى نتفرج على المسقعة وطعمها. يا خراب على لقمة العيش بقى، وتطلعي كده وتاكلي. لا انا هاكل كمان، انا واخدة لقمة، بس هي لقمة هقسمها على 4 لقم عشان الدايت وكده. انا منع العيش في الدايت والكلام ده، يعني ربنا يقوينا في الدايت ده. بقول لكم تحفه. تحفه طعمها جميله. لو لولا الرجيم كنت كلت 3 رغيفها والله. كنت قمت بيهم واريكم طعامه. شايفين الجمال؟ ريحتها وطعم ومشطشطه يعني عسل. تعالوا بقى نجيب البتنجانية من التلاجة بقى ونقشرها. هي البتنجانية باينة عليها مفرهدة، بس على مين؟ احنا قشرناها خالص وهنقطعها مكعبات. بس لو انت بتتفرجي على الفيديو ما تنسيش تعملي اللايك، وما تبخليش عليا باللايك. ولو لسه ما اشتركتيش في القناة تشتركي وتابعينا على صفحة الفيديو عيلة سيما. ولو شايفة المحتوى مفيد اعملي لي لايك واشتركي في القناة. دلوقتي خلاص قطعت البتنجان مكعبات صغيرة، يعني مثلا على قد اللقمة تيجي تاكليها، ما تكونش كبيرة يعني وكده. تمام. وهنرش عليه ملح وهنسيبه بقى ايه يصفى في ميته. تعالى بقى نجيب الطماطم. انا ضربتها في الخلاط ومعايا بطاطسايه عشان احمرها. هقطعها برضو مكعبات، بس المقطع دوت انا ما صورتهوش معاكم. خلاص هنقطعها بقى مكعبات وهنغسلها كويس غسله كويسه عشان فيها نشا والكلام ده. وبعدين ده ايه هنحمرها. اهم حاجه بقى ما تنسوش تعملوا لايك. اللايك ده هو اللي بيرفع الفيديو. بعد اذنكم ما تبخلوش عليا. دلوقتي معايا بصلايه، بصلتين هخرطهم تخريط ايه مكعبات نفس الكلام، كبار صغيرين عشوائي يعني مش فارقه. شايفين؟ بسيطة وسهلة وجميلة. احنا بنحب الاكل دوت متعودين عليه زمان. ليه نحرم نفسنا نعمل اكل مسقعة؟ هي بتعمل زيت كتير، بس احنا هنعملها من غير زيت. هتاخد 4 معالق زيت بس. ايوه معالق زيت بس. هنشوف. انا عاملة دايت وكلت منها. زهقتكم من الدايت، بس هنعمل ايه؟ ما لازم نعمل دايت والكلام ده عشان صحتنا. خلاص عملنا قطعنا الفلفل وقطعنا البصل. وتعالوا بقى يا جماعه هنعمل ايه. دولت الزيت اللي انا حمرت بيهم البطاطس، انا حطيتهم في كوبايه، هما يعتبر 4 معالق زيت كبار. هننزل بيهم البصل نشوحهم تشويحه حلوه. يعني البصلة عقبال يعني تروح كده في التتبيلة، يعني تتبل كده، مش تتبل. هننزل بقى بالبتنجان بالبطاطس اللي انا حمرتها مكعبات. خلاص هننزل بقى البتنجان. شوفوا صفى ميته. وهننزل بقى البتنجانية اللي احنا قطعناها مكعبات ونشوحها مع البتنجان. اول ما نحس البتنجان ان هو دخل في التحمير هنبدأ ننزل. شايفين؟ دخل في التحمير ونزل ميته خالص. هنبدأ بقى ننزل بالفلفل اللي احنا مقطعينه. وبعدين معلقتين توم، انا بحب فيها التوم. نزلت فيها معلقتين توم كبار مفرومين. وهنقلب كل الحاجات الحلوة دي، نستنى عليها شوية تتشوح. وبعدين هننزل بالعصير الطماطم. شايفين؟ هننزل بقى بالبطاطس المكعبات اللي احنا حمرناها بال4 معالق زيت. كل الهيصة دي خدت 4 معالق زيت. شايفين الطعامة؟ لا والله ريحتها تحفة قبل ما احط العصير الطماطم. شايفين الجمال؟ والله عسل عسل عسل. جربوها وهتعجبكم جدا. مشطشطة وطعمة وحلوة. متنسوش بقى تعملوا لك. تعالوا بقى نحط بقى العصير الطماطم ونسيبها بقى تاخد لها غلوتين كده على البوتاجاز. ونحط لها معلقة صغيرة سكر عشان حموضة الطماطم. ونحط لها كمون وشطة بس. وملح طبعا، ملح مش كتير اهو. حطيت لها كمون وشطة وفلفل اسمر.
ومعلقة سنة سكر صغيرة عشان حموضة الطماطم. هي هنسيبها تاخد غلوتين حلوين كده. هي يعتبر يعني كل حاجة مستوية ما عدا بس الطماطم، عصير الطماطم يستوي معاها وكده. حطينا معلقة ملح صغيرة برضو، هنقلبها. شايفين الطعم؟ والله حلوة جدا وسهلة وسريعة. لو عندك تنجانية في التلاجة طلعيها واعملي هنحط بقى الخل ده بيدي طعامة برضو، يعلي التست. خلاص تعالوا بقى نغرف الجمال ده. شايفين؟ ويا سلام، وطلعت ترغيفة كده، ده عايزة قفص عيش الواحد ينزل عليه والله يقول يا انا عايز كمان. لا لا لا، روعة خطيرة وطعمها جميل وسهلة، مخدتش مننا وقت وحلوة قوي. تعالوا بقى ندوق، اوريكم بقى الجمال. انا هوريكم ان انا باخد لقمة هقسمها على 4 لقم. شايفين الدايت واللي بيعملوا معايا اهو. شايفين؟ انا هاخد بقى حتة. ايوه، هي لقمة كبيرة، اعتبرها 4 لقم. ما بقول لكم خدت اهو، كفايه قوي عليا كده. هاكل بقى. تعالوا بقى. شايفين الطعم؟ والله سكر سكر سكر. عملنا المسقعة ب4 معالق زيت، تحفة. بقول لكم يا لهوي يا لهوي يا لهوي، انا خايفة احسن ما اخش في الرغيف. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وتشجعوني، ولو لسه ما اشتركتيش في القناة تشتركي وتتابعينا على صفحة الفيديو عيلة السيمي. بوريكم بقول كده كفاية كفاية، عشان انا لو دوست في الاكل هضيع الرجيم. هي فضلش غير لقمة كمان. يلا ناخدها سوا. ايوه، شايفين المسقعة حلوة ازاي ولونها جميل وطعمها خطير، والله خطير خطير خطير. متنسوش بقى تعملوا لايك، ومع السلامة، واستنوني بقى الفيديوهات الجاية. باي باي. يا رب يكون الفيديو عجبكم. شايفين الطعامة؟ شايفين؟ باي باي. سهلة وسريعة.